شلون نحصل كاكا نسخه ال booster المجاني، وشوكت نحصله، وشلون نكمل المهام مال package ونحصل الفتحات المجانيه. كل هذني راح نعرفهم بهذا الفيديو. بس قبل ما نبدي، اليوم نزل اقوى package بوسترات اللي بي بيليه وكرويف وبوشكاش، واكيد كلكم تريدون هذول الاساطير لان اول مرة ينزلون بيليه وبوشكاش باللعبه، بس ما عندكم coins تفتحون على ال package، فاحنا راح نفوز ثلاثة منكم ب1000 coins. كل اللي عليك توقف لي صوره ميسي ودزها اللي بالرابط اللي بال bio، اضغط على الرابط، دوس انضمام وناقز الصوره، وبالعافيه عليك ال coins. فيلا وياكم كينج، ويلا خلينا نبدي. بالبداية ال package راح نقدر نفتح عليه الساعة بال5 الفجر يوم 24/7، يعني بعد اسبوعين بالضبط، مو هذا الخميس، الخميس الجاي. هسه خلينا نعرف شلون نكمل المهام ونحصل الفتحات المجانية. بالبداية لازم تفوز بثلاث مباريات ضد الذكاء الاصطناعي، يعني ضد ال bot مو اشخاص حقيقيين. ثاني مهمة لازم تفوز مباراة واحدة بالوضع التنافسي، يعني ضد اشخاص حقيقيين مو ضد ال bot، وهذين مهمتين نزلن قريبا. ثالث مهمة تقول اهداف بفعاليات الجولة، يعني ضد بوتات مو اشخاص حقيقيين. ورابع مهمة والاخيرة هم لازم تقول اهداف بدوري eFootball، يعني بال division ضد اشخاص حقيقيين مو ضد ال bot. وها هي.